السلام عليكم كاك يامن. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نصلي على النبي. اللهم صل على محمد وآل محمد. البركة بالصلوات كاك اللهم يامن. صل على محمد وآل محمد. جاب لنا جديد. جايب لك شيء سويت اعلان له قبل راحوا وجابوه. مو يعني هذاك المرة ايش قلت؟ انت المعلم مال السوق. اذا موديل علمهم. واحد، اذا موديل واحد جيب 20 موديل عندي، الحمد لله فضل رب العالمين. شوف ما شاء الله تبارك الرحمن. شكو انت هم لك اجر تعلمهم على الشغل. اها إيه. والله هم صدق. اي والله اي تعلمهم والله على هم الشغل. اجر الي هم. ايه باع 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 ما شاء رجلان الله. يسمونها اكو يسميها فراشه. شوف ما لو شاء الله. خفاش. باع ايه وشال وياه. الشالة باع ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا شيء خليجي حلو. اصلي كويتي اماراتي، شو تريد تسميه سميه. باع خليجي درجه اذا اولى. مو خليجي درجه اولى ترجعه، والشال مالته وياه. الشالة وياه. باع الشال ما شاء الله. نفس اللون. بس شوف الشال. مو ساده، نفس اللون هم نقشه كاك طبعا يامن. نفس النقشه. والله عاشين. شوف ايش قد سمين، ايش قد سمين، 200 كيلو يصير لك. يصير 200. 200. إيه. 200 لبس. هيك ماكو عضلات، هيك نازل وهيك يمشي يصير له. يصير له. باع ما شاء الله تبارك الرحمن. شيء حلو، درجه اولى درجه اولى. واعلمكم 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 كل يوميا، تعالوا اعلمكم اي شيء نشرت تعال قلد. جيب، تعال احنا جيب الاصلي مثله. هم يقلدون. رحم انت الله والديك. الاصلي هو يقلد. وعاشت ايدك والله يرزقك. امين اجمعين ان شاء الله. وبارك الله بك تعلمهم. حياتي كاك مصطفى. عيونك يا جيمل.